عندي زوجتي عندها طفل شوية عصبي وغثيث، فيعني كلش هذا، فهي تكفر بهيك حاله، هم عليها كفارة؟ تكفر يعني تسب الله؟ يعني بتصير عصبية وهذه يعني طلعها عن طوله تكفر. طيب فقط في هذه الحال يا عايد؟ اي فقط بهذه الحالة، يعني حيل عصبي وما يقنع كلش، فيطلعها عن الطور تكفر. زين، هذه الاخت زوجتك لو كان ابنها ياذيها وهي السب مثلا، يسب ابوك، سب ابوك، اقعد لعنة الله على مدري ابوك انت، يعني ابو زوجها او امك، او امك، يعني سبك او سب والدك او امك، انت كنت تتحمل؟